شرحنا فكرة مبسطة عن Relational Database، دلوقتي تعالوا نتكلم عنها بالتفصيل. هنتكلم أول حاجة عن Relational Database Principles. أول principle أو أساس لتصميم Relational Database هو إن أنا أعمل Avoid for Redundancy، تفادي تكرار البيانات الغير هامة. تفادي تكرار البيانات الغير هامة دوت بيتمثل في إن أنا لو أنشأت جدول واحد وحطيت فيه كل البيانات أكيد هكرر البيانات. لكن في Relational Database بيتم فصل الجداول ووضع علاقات بينها. خلينا نشوف المثال اللي قدامنا. المثال اللي قدامنا بيوضح 3 جداول. أول جدول فيه اسم الشخص والمدينة اللي بيسكن فيها، ثاني جدول فيه اسم المدينة والدولة التابعة لها، ثالث جدول فيه اسم الدولة وعاصمة هذه الدولة. على سبيل المثال دلوقتي قدامنا ممكن نعرف محمد ساكن في أي دولة. إزاي؟ أول حاجة بنبص على الريكورد اللي موجود فيه محمد، هنكتشف إن هو ساكن في السيتي اللي اسمها ألكسندريا. هننزل للجدول اللي بعده هنلاقي إن السيتي اللي اسمها ألكسندريا موجودة في دولة إيجيبت. في نفس الوقت ممكن نشوف مين اللي بيسكنوا في دولة أثيوبيا. هنبص على أثيوبيا هنلاقي إن السيتي التابعة ليها هي أديس أبابا. هنطلع في الجدول اللي فوق هنبص على أديس أبابا هنلاقي رومينا بتسكن في أثيوبيا. وهكذا من خلال هذه العلاقات أقدر أوصل اللي أنا عايزه. مثال تاني، عايز أعرف مين اللي بيسكن في الدولة اللي عاصمتها القاهرة. هبتدي من الجدول اللي تحت أشوف الكابيتال القاهرة، الكونتري اللي عاصمتها القاهرة هي ايجيبت. هطلع للجدول اللي فوقيه من ايجيبت السيتي التابعة لايجيبت هي ألكسندريا. هطلع للجدول اللي فوق خالص ألكسندريا اللي بيسكن فيها محمد، يبقى بالتالي محمد بيسكن في الدولة اللي عاصمتها كايرو وهي في مصر. من خلال الهيكل او الاستراكشر اللي قدامنا دوت بنقدر ان احنا نعمل افويد ريدندنسي او نقلل تكرار البيانات اللي بدون داعي واللي ممكن يظهر لنا لو حطينا كل ال3 جداول اللي قدامنا دول او كل البيانات اللي فيهم في جدول واحد، هيبان لنا التكرار بشكل قوي جدا. تاني برنسبل في تصميم الداتابيز هو ان انا اتبع النورمال فورمز. النورمال فورم معناها ان انا اخزن 1 فاليو في 1 سيل. احنا قلنا ان الداتابيز مكون من مجموعه جداول، كل جدول مكون من مجموعه من الفيلدز ومجموعه من الريكوردز. تقاطع الفيلد مع الريكورد بيدينا سيل، هذه السيل يكون فيها 1 فاليو. قلنا ان الفاليو ده بيتحدد التايب بتاعها من خلال الريكورد. اوكي؟ وبالتالي ما اقدرش ان انا اخزن مثلا اسم الشخص ورقم تليفونه في نفس السيل، لا بعمل فيلد بالاسماء وفيلد اخر بارقام التليفون. وبالتالي لما بصمم بهذه الطريقه بتبع قضيه النورمال فورمز او البرنسبل الخاص بالنورمال فورمز في تصميم الداتابيز. 1 value stored in 1 cell. القاعده الثالثه في تصميم الداتابيز ان انا لازم اتفادى الفانكشنال ديبندنسيز. يعني ايه فانكشنال ديبندنسي؟ يعني ان يكون يمكن حساب القيم اللي موجوده في فيلد ما من خلال فيلد اخر، ده في حد ذاته ممكن يكون تكرار في البيانات. من هنا لازم اتفادى ان انا يكون عندي فيلد اقدر احسبه من خلال فيلد اخر. يعني مثلا لو عندي 2 فيلدز مجموعهم بيدي رقم معين، ما ينفعش ان انا اضيف فيلد ثالث اسمه المجموع، لاني اقدر اجمعهم كده من خلال الداتابيز من خلال الالجوريزمز الخاصه بيها، وبالتالي ما احملش ستورج اكتر وافويد الفانكشنال ديبندنسي. لازم ما اضيفش فيلد المجموع دوت نهائي، واستخدم التو فيلدز المتاحين بالنسبه لي من خلال الالجوريزمز اللي موجوده في الداتابيز مانجمنت سيستم. اقدر انا استنتج مجموعه بدل ما اخزنه في الهارد ديسك. رابع برنسبل هو الاندكسنج او الفهرسه. الفهرسه زي دليل التليفونات مثلا، بدور بالحرف وبطلع الاسماء وببص عليها. ميزه الفهرسه انها بتعمل سبيد اب للريتريفل. لو انا بسال الداتابيز اسئله بتسرع لي الاجابه على هذه الاسئله، قلل الوقت جدا، وفي نفس الوقت بتحفظ قضيه الريفرنشال انتجريتي هنتكلم عليها دلوقتي. من خلال الريفرنشال انتجريتي او الدومين كنترول بجبر المستخدم انه يدخل في قاعده البيانات بيانات صحيحه عن طريق ان انا ببتدي اصمم البيانات بحيث يكون في لوك اب تيبل. على سبيل المثال انا عندي 3 انواع من المدارس، مدارس ابتدائيه، مدارس اعداديه، مدارس ثانويه، وموجودين داخل محافظه معينه. هذه المحافظه ليس فيها جامعه، فبالتالي انا باجي اخلي اليوزر يدخل في الجدول الثاني اللي هو خاص بتفاصيل المدارس اللي فيها اسم المدرسه وعنوان المدرسه وتليفون المدرسه. هو بيدخل نوع المدرسه دوت بيختاره من ال3 دول، ما ينفعش يدخل مثلا مدرسه ثانويه ازهريه او جامعه. فبيجبر في هذه الحاله انه يدخل فقط الانواع اللي انا حطيتها في اللوك اب تيبل. دي قوه الريفرنشال انتجريتي، ان انا بحدد دومين معين بول اوف ليجال فاليوز
هذا الشخص ما يقدرش يدخل بيانات بخلاف هذه الليجال فاليوز. يعني مدرسه ابتدائي، اعدادي، ثانوي، هو جه يدخل ثانوي ازهري، لا مش هيلاقيها موجوده ومش هتقبلها الداتابيز اصلا انها تخزن. عندنا 3 طرق لللينكينج او لعمل العلاقه او الريليشن. هذه الطرق هي one to one, one to many, and many to many. اول نوع من انواع الريليشنز او اللينكينج هو الوان تو وان. واضح قدامنا عندنا جدول في اوردر معين تم تسليمه لشخص معين في تاريخ معين وهكذا. تم فصل هذا الجدول الى قسمين. قسم بيوضح بيانات الشخص والديت والسيتي والادرس والاوردر. القسم الاخر بيوضح الاوردر والاوبجكت والاماونت والبرايس. من هنا هو عمل ايه؟ هو قسم الجدول نصين، لكن استدل على كل جدول من الجدولين برقم الاوردر اللي هو 54. بالتالي لو بصينا للجدولين بعد تصميم العلاقه هنجد ان one record is related to one record, so it is one to one. النوع الثاني من العلاقات هو الوان تو ماني، وعاده بيشتغل في تمثيل الهيراركيز. لو بصينا في المثال اللي قدامنا هنلاقي الجدول الاول فيه اسماء دول وارقام مميزه لهذه الدول. فهنجد مثلا ان 1 بتمثل ايجيبت. هننزل تحت هنلاقي سيتي نيم وكونتري اي دي. معنى كده ان كايرو، الكسندريا، اسماعيليه كلهم تابعين لايجيبت، في حين ان كامبالا تابعه لرقم 4 اللي هي اوغندا. وبالتالي واضح قدامنا جدا ان الجدول اللي فوق هو الجدول البيرنت اللي فيه الدوله. هذه الدوله هي 1. بداخل هذه الدوله مجموعه من السيتيز، مثلا ايجيبت فيها 3 سيتيز، اصبح 1 to many. النوع الثالث من انواع العلاقات هو الميني تو ميني. المثال الموضح قدامنا بيمثل مجموعه او جداول بتوضح قياسات مجموعه من نقاط الارصاد، قياسات الامطار، قياسات درجات الحراره. بمعنى اخر في الميني تو ميني عده محطات ممكن تقيس عده درجات حراره، اصبح ميني تو ميني.